السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نصحح نموذج للفرد الأول الدورة الأولى مستوى دوزيام اني كوليج باركور انترناسيونال مسلك دولي. مستوى الثانية إعدادي مسلك دولي. طبعا هذا الفرد خصكم تخدموه قبل ما تشوفوا الحل. أنا غادي نخليكم معاه في 4 ديال لي زيكزيرسيس. الرابط ديالو غادي تلقاوه في الوصف ديال هذا الفيديو. نبداو بالتمرين الأول. نبداو بالسؤال الأول. كالكولي هاد لي زيكسبرسيون. ليكسبرسيون A ليكسبرسيون B و ليكسبرسيون C. نبداو ب A. أول حاجة نديرو رقم السؤال هو السؤال رقم 1 ونبداو. قلنا غادي نبداو ب A. A إيكال نكتبوها في الأول كما هي 15 زائد 1.4 ناقص 10 ناقص 1.4. كما تلاحظوا هي لا سوم ديال 4 تيرم. الوغ اتونسيون واخا هنا عندنا موان وهنا عندنا موان، راه هي لا سوم ديال 4 تيرم. ريغاردي بيان 15 بلس 1.4 و موان 10 هي بلس موان 10. موان 1.4 هي بلس موان 1.4. إذن هي لا سوم ديال هاد لي 4 تيرم 15 1.4 moins 10 moins 1.4. Alors regardez bien عندنا هنا 1.4 وعندنا هنا ناقص 1.4. إذن هاد لي دو نومبر سون دو نومبر أوبوزي وتنعرفو أن لا سوم ديال دو نومبر أوبوزي تساوي 0. إذن regardez bien شنو غندير. غنستعمل لا كوميوتاتيفيتي ديال لا سوم. إلا عندنا لا سوم ديال لي تيرم نقدرو نبدلو البلايص ديال هاد لي تيرم، ما غيتبدلش لا سوم. هنا عندي 15 نحطها هنا 15 غادي نجيب حداها موان 10. إذن 15 بلس موان 10 بلس هاد 1.4 غنجيبها لهنا زائد ناقص 1.4. هادي حطيتها هنا. علاش درت هادشي؟ حيت لا سوم كما قلنا ديال دو نومبر اوبوزي ايكال 0. هنا عندنا 1.4 وناقص 1.4. اذا لا سوم ديالهم غيساوي 0. 15 زائد ناقص 10 هي 15 ناقص 10 زائد وهاد لا سوم تيساوي 0 ايكال 15 ناقص 10 هي 5 و5 زائد 0 هي 5. ننتقلو دابا لبي. بي تساوي 0,33 fois moins 100 divisé par 3. وهنا كما تلاحظوا عندنا لا ملتيبليكاسيون الضرب وعندنا لا ديفيزيون القسمة. وطبعا كما تعرفوا ما كاينش شي قاعده اللي تعطي الاولويه للضرب على القسمه ولا اللي تعطي الاولويه للقسمه على الضرب. في هذه الحاله شنو تنديرو؟ تنبداو من اليسار لليمين. تنبداو من هنا نشوفوا شنو هي اول عمليه غتصادفنا هي لا ملتيبليكاسيون. اذا غادي نبداو بهذه ايغال. اول حاجه نبداو بتحديد الاشاره ديال هاد لو برودوي. هاد لو نومبر اللي بوزيتيف وهاد لو نومبر اللي نيجاتيف. بوزيتيف نيجاتيف غيعطينا نيجاتيف. اذا غنديرو هنا موان ونديرو دابا 0.33 مضروبه في 100. 0.33 فوا 100 ايكال. هنا عندنا جوج اصفار. اذا الفاصله غادي تتكحل بجوج ديال المرات في هذا الاتجاه.
إذا المرة الأولى غتولي هنا، المرة الثانية غتولي هنا. إذا لو نومبر تيساوي 33. الفاصلة تتحرك بجوج ديال مرات في هذا الاتجاه. إذا الفاصلة غتولي هنا، إذا غنحصلو على لو نومبر 33. إذا 33 divisé par 3 égale moins 33 على 3 هي 11. إذا B égale moins 11. ننتقلو دابا ل C. C égale crochet معقوفة 30 زائد 5 ناقص 8 fois 3 crochet divisé par moins 3 plus 3. كما تلاحظوا هنا عندنا دي كروشي وعندنا دي بارونتيز، عندنا لا سوم، عندنا لا ملتيبليكاسيون، عندنا لا ديفيزيون، وعندنا لا سوم. وطبعا كما تعرفوا الأولوية تتعطى ما بداخل الأقواس وما بداخل المعقوفات. إذا غادي نبداو بهاد لوبيراسيون لا سوستراكسيون إيكال 30 بلس 5 ناقص 8 هي ناقص 3. غنديرو هنا ناقص 3 فوا لو 3 divisé par moins 3 plus 3 égale. هنا عندنا لا سوم وهنا عندنا لا ملتيبليكاسيون، وطبعا الأسبقية لا ملتيبليكاسيون. إذا غادي نسبقو هاد العملية، غادي نديرو هنا 30 بلس ناقص 3 في 3 هي ناقص 9 divisé par moins 3 plus 3 égale 30 زائد ناقص 9 هي 30. regardez bien plus fois moins هي moins. إذن 30 ناقص 9 divisé par moins 3 plus 3 égale 30 ناقص 9 هي 21. 21 divisé par moins 3 هادي عطاتنا 21 divisé par moins 3 plus 3 égale. هنا عندنا كما تلاحظوا لا ديفيزيون وهنا لا سوم، وطبعا غادي نسبقوا لا ديفيزيون لأن الأولوية لا ديفيزيون. عندنا هنا 21 وهنا ناقص 3. 21 est un nombre positif وناقص 3 est un nombre négatif. إذن هاد لو nombre est un nombre négatif. نحطو الإشارة هنا ناقص ونديرو 21 تقسيم 3. 21 على 3 هي 7 بلس 3 بلس هادو 3 ناقص 7 زائد 3. هنا عندنا لا سوم ديال دو نومبر دو سين ديفيرونت مختلفي الإشارة، مجموع عددين مختلفي الإشارة. إذا غادي نحطو الإشارة ديال العدد دي كبير، هنا عندنا 7 و 3، غادي نحطو الإشارة اللي حدا 7 هي ناقص، نديرو الكبير ناقص صغير. 7 ناقص 3 هي 4. إذا C égale moins 4. ننتقلو دابا لا question 2. Écrire les nombres suivants sous forme A sur B où A et B sont des entiers relatifs. إذا المطلوب هو نكتبو هاد لي نومبر A B C et D على شكل A sur B، بحيث A est un entier relatif عدد صحيح نسبي، و B حتى هو est un entier relatif. نبداو بلو نومبر A. لو نومبر A تساوي ناقص 13، وتلاحظوا هنا أن لو نومبر A est un entier relatif. ناقص 13 est un entier relatif.
إذا regardez bien غادي نكتبو tout simplement هو ناقص 13 على واحد. واحد est un entier relatif و moins 13 est un entier relatif. إذا أنا كتبت le nombre A على شكل A sur B بحيث هاد le nombre est un entier relatif و هاد le nombre est un entier relatif. ننتقلو دابا le nombre B. B égale moins 0,5. Attention, إلا كتبتي هاد لو نومبر على هاد الشكل ناقص 0.5 على واحد راه الجواب ديالك خاطئ. علاش؟ لأن هاد لو نومبر اللي الفوق ني با ان اونتي غولاتيف، حيت كيما تلاحظوا كاين ان شيفر ابخي الفيرغول، كاين 5 ابخي الفيرغول. إذا هاد لو نومبر ني با ان اونتي غولاتيف. الفكرة هنا هي نحاولوا نضربوا في ان نومبر الفوق باش تحيد لينا لا فيرغول. وطبعا الا ضربنا في هاد لو نومبر الفوق خصنا نضربو فيه حتى لتحت باش تبقى عندنا ليغاليتي. ايغال ناقص 0.5. هنا عندنا ان شيفر ابخي الفيرغول، اذا غادي نضربو في 10 حيت 0.5 مضروبة في 10 هي 5. كما قلت لكم الا ضربنا في 10 الفوق خصنا نضربو فيه حتى لتحت. 1 في 10 إيكال موان 0.5 في 10 هي 5 و1 في 10 هي 10. ودابا حنا كتبنا هاد لو نومبر على شكل مطلوب على شكل A sur B بحيث هاد A و B sont des entiers relatifs. هنا عندنا moins 5 est un entier relatif و 10 est un entier relatif. إذا احنا كتبنا B على الشكل المطلوب. ننتقلو دابا لو نومبر C بنفس الطريقة. ناقص 12.13 إيكال ناقص 12.13 على واحد إيكال هنا عندنا دو شيفر أبخي لا فيرغول، إذا غادي نضربو في 100. ناقص 12.13 في 100 على واحد في 100 إيكال ناقص 12.13 في 100 هي ناقص 1213 على 100. ننتقلو لو نومبر دي حتى هو بنفس الطريقة. دي تساوي 0.123 تساوي 0.123 على واحد إيكال 0.123. هنا كما تلاحظوا عندنا 3 ديال الأرقام مورا الفاصلة، إذا غادي نضربو في 1000 fois 1000 sur 1 fois 1000 إيكال 123 على 1000. ننتقلو دابا لا كيستيون 3. déterminer le signe des nombres suivants. حدد إشارة الأعداد التالية. où x est un nombre négatif، x عدد سالب و y عدد موجب. إذن x عدد سالب، x صغار من 0 و y عدد موجب، y كبار من 0. المطلوب هو نحددو الإشارة ديال كل عدد من هاد الأعداد، الإشارة ديال A والإشارة ديال B والإشارة ديال C. نبداو بلو نومبر A. لو نومبر A تساوي 5 في ناقص x في y على ناقص 2 في ناقص 7. كما ديجا شرحت في الدرس، فاش تكون عندكم اون اكسبرسيون كوم سا، هاد الاكسبرسيون كما تلاحظوا فيها غير دي ملتيبليكاسيون ولا ديفيزيون. فاش تكون عندكم اون اكسبرسيون كوم سا غادي نشوفوا الاشاره ديال كل نومبر من هاد لي نومبر ونستعملوا قانون الاشاره باش نحددوا لو سين ديال هاد لو نومبر. regardez bien. 5 est un nombre positif، يعني plus. moins x غادي نشوفوا بعدا x. x est un nombre négatif، إلا ضربنا في moins غيولي un nombre positif. إذا moins x est un nombre positif. attention، je répète،
x est un nombre négatif, on a moins x. Et moins x est un nombre positif. On va plus. Y est un nombre positif. Et plus. Moins 2 est un nombre négatif, bien sûr. Ou moins 7 est un nombre négatif. نديرو moins. ودابا غنستعملو قانون الإشارات باش نحددو هاد الإشارة. moins fois moins هي plus. إذا هنا عندنا plus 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 و moins fois moins هي plus. plus fois plus هي plus و plus fois plus هي plus. إذا هاد الإشارة هي plus. إذا le nombre A est un nombre positif. إذا غادي نكتبو le nombre A est un nombre positif. ندوزو دابا le nombre B بنفس الطريقة. Le nombre B égale moins 7 fois x fois moins y على 9 fois moins 11. الإشارة ديال ناقص 7 هي moins. الإشارة ديال x, attention, x est un nombre négatif. إذا الإشارة ديالو moins. الإشارة ديال moins y, y est un nombre positif. إذا moins y est un nombre négatif. إذا moins. الإشارة ديال 9 هي plus. الإشارة ديال moins 11 bien sûr c'est moins. ودابا نحسبو moins fois moins هي plus. moins هاد لو moins plus moins. plus fois moins هي moins. و plus fois moins هي moins. moins fois moins هي plus. إذا le nombre B est un nombre positif. ننتقل دابا le nombre C. le nombre C تساوي ناقص جوج x y على moins 5. الإشارة ديال moins 2 هي moins. الإشارة ديال x est un nombre négatif. إذا الإشارة ديالو هي moins. الإشارة ديال y est un nombre positif. إذا الإشارة ديالو هي plus. الإشارة ديال moins 5 هي moins. ونحسبو دابا moins fois moins هي plus. plus fois moins هي moins. plus fois moins هي moins. إذا le nombre C est négatif. إذا غادي نكتبو le nombre C est négatif. ننتقلو دابا l'exercice 2. نبداو بلا question 1. Simplifie les nombres rationnels suivants. بسط الأعداد الجذرية التالية. نبداو بلو nombre A. le nombre A تساوي ناقص 450 على ناقص 720. أول حاجة طبعا هي نحددو الإشارة ديال لو نومبر أ. الفوق عندنا موان والتحت عندنا موان كما تلاحظوا. موان فوا موان هي بلوس. إذا إيغال بلوس بيان سور بلوس ما تنكتبوهاش. إذا غادي نكتبو 450 على 720. هنا كما تلاحظوا عندنا زيرو وهنا زيرو. إذا 450 هي وغادي بيان هي 45. ولا نكتبوها هنا إيغال 450 هي 45 في 10 و 720 هي 72 في 10. ودابا يمكن لينا نختزلو 10 مع 10 إيغال 45 على 72 إيغال. هنا إلا لاحظنا مزيان في هاد لو نومبر وقاعدي بيان عندنا 4 وعندنا 5. 4 زائد 5 هي 9 و9 راه من مضاعفات 9. إذا هاد لو نومبر يقبل القسمة على 9. وحتى لو نومبر اللي لتحت حيت 7 و 2 7 زائد 2
هي 9. إذا هاد لو نومبر حتى هو يقبل القسمة على 9. إذا غادي نقسم الفوق على 9 والتحت على 9. إذا غندير 45 ديفيزي باغ 9 على 72 ديفيزي باغ 9 إيكال 5 sur 8. 45 على 9 هي 5 و 72 على 9 هي 8. علاش؟ لأن 5 في 9 هي 45 و 8 في 9 هي 72. إذا عقلوا معايا مزيان، فاش يكون عندكم ان نومبر بحال مثلا 45 إلا كان لا صوم ديال لي شيفر ديالو من مضاعفات 9 الوغ هاد لو نومبر يقبل القسمة على 9. بحال هنا عندنا 4 و 5. إلا جمعنا 4 مع 5 تساوي 9 و 9 راه من مضاعفات 9. إذا هاد لو نومبر إلي ديفيزيبل باغ 9. ننتقلو دابا لو نومبر بي إيكال 0.27 على 0.54. هنا غادي نحاول نحيد الفاصلة. باش نحيد الفاصلة غادي نضرب الفوق في 100 وطبعا التحت في 100. إذا 0.27 في 100 على 0.54 في 100 إيكال 27 على 54. هنا أيضا كما تلاحظوا 2 زائد 7 هي 9 و 5 زائد 4 هي 9. إذا هاد لي دو نومبر سون ديفيزيبل باغ 9. إذا إيكال ندير 27 على 9 و 54 غادي نقسمها على 9 إيكال 27 على 9 هي 3 و 54 على 9 هي 18. هنا تلاحظوا عندنا 18 و 1 زائد 8 هي 9 و 9 راه من مضاعفات 3. إذا يمكن لينا نزيدو نبسطو. غادي نقسم على 9 الفوق والتحت ولا ركاردي بيان 18 اللي لتحت ردها هي 3 في 6. 3 في 6 هي 18 والفوق عندي 3 في 1 هي 3. إذا غادي نختزل دابا 3 مع 3 إيكال 1 sur 6. ننتقلو دابا لو نومبر سي اللي تيساوي 16 في ناقص 11 في 5 في ناقص 28 على ناقص 55 في ناقص 8 في 9 إيكال. أول حاجة هي الإشارة. هنا عندنا موان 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 موان. regardez bien موان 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 4 موان. موان فوا موان هي بلوس. موان فوا موان هي بلوس. بلوس فوا بلوس هي بلوس. إذا لو نومبر سي سي ان نومبر بوزيتيف. وغنحيدو هاد لي موان اللي كاينين هنا. إذا إيكال 16 في 11 في 5 في 28 على 55 في 8 في 9 إيكال. ودابا نحاولو نقومو باختزالات. هنا كما تلاحظوا عندنا 16 وهنا عندنا 8 وتنعرفوا أن 16 هي 2 في 8. نحاولو نبينو الفوق 8 باش نختزلوه مع 8 اللي كاينه لتحت. 11 في 5 في 28. هنا عندنا 55 وتنعرفوا أن 55 هي 11 في 5. 11 في 5 في 8 في 9. ودابا نديرو دي سامبليفيكاسيون. 11 مع 11 5 مع 5 8 مع 8 إيكال 2 الفوق غتبقى لينا غير 2 و 28. 2 و 28
ولتحت 9. ودابا ما بقى لينا ما نختازلو. اذا نحسبو 2.28 هي 56 ولتحت عندنا 9. اذا لو نومبر سي يساوي 56 على 9. ننتقلو دابا لا كيستيون 2. كلاسي اون اوردر كرواسونت، رتبو ترتيب تصاعدي يعني من الصغير للكبير هاد لي نومبر. اول حاجه كما ديجا شرحت في الدرس هي خصنا نعرفو لي نومبر بوزيتيف و لي نومبر نيجاتيف باغمي هاد لي نومبر، ونحاولوا نبسطوا هاد لي نومبر، يعني نحاولوا نكتبوهم على شكل هنا الاشاره ديال هاد لو نومبر يا بوزيتيف يا نيجاتيف A sur B بحيث A و B يكونوا دي زونتي ناتوريل، طبعا بعد الاختزال، يعني نحاولوا نكتبوها على شكل اون فراكسيون سامبليفي، يعني على ابسط شكل ممكن نقوموا بجميع الاختزالات الممكنه. نبداو بهاد لو نومبر ناقص 0.1 على 0.7 إيكال. نبداو اول حاجه نحددو الاشاره ديال هاد لو نومبر واش بوزيتيف واش نيجاتيف. هاد لو نومبر الي نيجاتيف وهاد لو نومبر الي بوزيتيف. بوزيتيف فوا نيجاتيف هي نيجاتيف، اذا نديرو هنا موان 0.1 على 0.7. وطبعا كما تلاحظوا هاد لي دو نومبر نو سون با دي زونتي ناتوريل، اذا غنديرو ايكال موان ونحاولوا نردو هاد لي نومبر دي زونتي ناتوريل. اذا الفوق غادي نضربو في 10 والتحت غادي نضربو في 10. 0.1 في 10 0.7 في 10. 0.1 في 10 هي 1، إذا الفوق 1 والتحت 0.7 في 10 هي 7. إذا هاد لو نومبر تيساوي ناقص 1 على 7. إذا احنا كتبنا هاد لو نومبر على هاد الشكل. طبعا هنا ميمكنليناش نزيدو نبسطو كتر من هادشي، ميمكنليناش نزيدو نختزلو بشي عدد الفوق والتحت، حيت الفوق عندنا 1 والتحت 7. ننتقلو دابا لهاد لو نومبر 3 على ناقص 12. 3 على ناقص 12 إيكال هاد لو موان غنجيبها لهنا، موان 3 على 12. وكما تلاحظوا هنا يمكن لينا نختزلو ب3 ناقص الفوق عندنا 3 في 1 هي 3 و12 هي 3 في 4. اختزل 3 مع 3 غتبقى ليا ناقص 1 على 4. ننتقلو دابا لهاد لو نومبر ناقص 42 على ناقص 43. ناقص 42 على ناقص 43 إيكال موان فوا موان هي بلوس، طبعا بلوس بلا داعي نكتبوها. إذا هاد لو نومبر إيكال 42 على 43. وطبعا هنا معندنا باش نختزلو، إذا غنخليوها 42 على 43. نشوفو دابا 5 على 6 حتى 5 على 6 كذلك معنا ما نختزلو. 5 على 6 1 على 5 هي 1 على 5 و1 هي 1. ودابا كما تلاحظوا لي نومبر نيجاتيف هما هاد لي دو نومبر، كما تلاحظوا هنا تساوي دي نومبر نيجاتيف، ولي نومبر بوزيتيف هما هاد لي نومبر. دونك هما هاد لي نومبر. ودابا غادي نرتب لي نومبر نيجاتيف بوحدهم وغادي نرتب لي نومبر بوزيتيف بوحدهم، ومن بعد غادي نستنتج الترتيب ديال كاع هاد لي نومبر. اذا نبداو بلي نومبر نيجاتيف، عندنا ناقص 1 على 7 وناقص 1 على 4. وكما شفنا في الدرس باش نقارنو دي نومبر نيجاتيف بجوج بهم نيجاتيف يكفي نقارنو هاد لي نومبر.
يعني لي نومبر بلا هاد الإشارة. يعني غنقارن دابا 1/7 و 1/4. هاد لي دو نومبر كما تلاحظوا عندهم نفس البسط، هنا 1 وهنا 1. إذا الصغير فيهم هو اللي عنده أكبر مقام. إذا هنا عندنا 7 وهنا عندنا 4. 7 كبار من 4. إذا هاد لو نومبر هو الصغير. إذا 1/7 صغار من 1/4. إذا ناقص 1/7 كبار من ناقص 1/4. فاش نديرو لو موان الترتيب تيتبدل، هنا كان أصغر غيولي هنا أكبر. إذا العدد الصغير هو ناقص 1/4. ناقص 1/4 صغار من ناقص 1/7، حيت ناقص 1/7 كبار من ناقص 1/4. ناقص 1/7 هو الكبير، إذا ناقص 1/4 هو الصغير. إذا نكتبو ناقص 1/4 صغار من ناقص 1/7. دابا غادي نشوفو لي نومبر بوزيتيف. عندنا 42/43، 5/6، 1/5 و1. هنا واحد الملاحظة مهمة، تلاحظوا أن في هاد لي نومبر البسط صغار من المقام. هنا 42 صغار من 43، 5 صغار من 6 و1 صغار من 5. إذا هاد لي 3 نومبر راه صغار من 1. فاش يكون عندك ان نومبر على شكل A sur B، بحيث A نونتي ناتوريل و B ان نونتي ناتوريل، إلا كان A صغار من B، إلا كان البسط صغار من المقام، ألوغ هاد لو نومبر راه صغار من 1. وإلا كان البسط كبار من المقام، هاد لو نومبر راه كبار من 1. إذا هاد لي 3 نومبر صغار من 1. إذا 1 هو الكبير فيهم. إذا أكبر نومبر هنا هو 1. إذا غندير هنا 1 هو الكبير. إذا نحيد 1 من هنا. إذا بقى ليا دابا نكلاسي هاد لي 3 نومبر اون اوردر كرواسونت، ترتيب تصاعدي من الصغير للكبير. نبداو أولا مقارنة هاد لي دو نومبر 5 sur 6 و 1 sur 5. 5 sur 6 و 1 sur 5. كما تلاحظوا هنا ما عندهمش نفس المقام، هنا 6 وهنا 5. إذا باش نقارنو هاد لي دو نومبر، أولا غادي نحاولو نردو عندهم نفس المقام. باش نرد عندهم نفس المقام، هنا غادي نضرب في 5 غتولي عندي هنا 30، وهنا غنضرب في 6 باش تولي عندي 30. ريغاردي بيان، 6 غنضربها في 5 وهنا 5 غنضربها في 6 باش يولي المقام يوليو بجوج بهم عندهم نفس المقام اللي هو 30. اذا هنا غادي نضرب قلنا في 5، ولا ضربت بيان سيغ لتحت في 5 خصني نضرب حتى الفوق، وهنا غادي نضرب في 6 بيان سيغ حتى الفوق خصني نضرب في 6. 5 فوا 5 هي 25، 6 في 5 هي 30، 1 في 6 هي 6 ولتحت 30. إذا دابا كما تلاحظوا ولا عندهم نفس المقام. غنشوفوا شكون اللي عنده أكبر بسط، هو العدد الكبير. هنا عندنا 25 وهنا عندنا 6. إذا 25 على 30 هو الكبير. إذا 5 على 6 كبار من 1 على 5. نكتبوها هنا 5 على 6 كبار من 1 على 5. وحنا طبعا بغينا نوردر كرواسونت، يعني من الصغير للكبير. إذا قلنا 5 على 6 كبار من 1 على 5. إذا غنديرو 1 على 5 صغار من 5 على 6. 5 على 6 هو الكبير، إذا 1 على 5 هو الصغير. إذا نكتبو 1 على 5 صغار من 5 على 6. نمسح هادشي هنا وندير هادو هنايا.
دابا بقى ليا نعرف هاد لو نومبر واش كبار من 5/6. إلا كان كبار من 5/6 إذا الكلاسمون اون اوردر كرواسون ديال هاد لي تخوا نومبر هو 1/5. صغار من 5/6 صغار من 42/43. ولا هاد لو نومبر راه كاين بين هاد لي دو نومبر، كاين بين 1/5 و 5/6. في هاد الحالة غيكون عندنا 1/5 صغار من 42/43 صغار من 5/6. لو نومبر كاين بيناتهم. ولا هاد لو نومبر راه صغار من 1/5 هو الصغير فيهم، إذا غيكون عندنا 42/43 صغار من 1/5 صغار من 5/6. وباش نعرفو اين حالة عندنا هنا غادي نبداو نكومباريو هاد لو نومبر مع هاد لو نومبر، ولا نبداو نكومباريو هاد لو نومبر مع هاد لو نومبر. انا غادي نبدا نكومباري هاد لو نومبر مع هاد لو نومبر باش نعرف شكون الكبير فيهم. اذا عندنا 42/43 و 5/6. خصنا نعرفو شكون الكبير فيهم وشكون الصغير فيهم. وطبعا كما ديجا شفنا باش نقارنو دو نومبر راسيونيل بوزيتيف، اول حاجه خصنا نردو عندهم نفس المقام. هنا عندنا 43 وهنا عندنا 6. باش نرد عندهم نفس المقام 43 غادي نضربها في 6 و 6 غادي نضربها في 43. 43 في 6 طبعا خصني نضرب حتى الفوق في 6، وهنا 6 غنضربها في 43 حتى الفوق طبعا غنضربو في 43. ودابا كما تلاحظوا ولا عندنا نفس المقام 43 في 6 6 في 43. باش نعرفوا شكون العدد اللي كبير في هاد لي دو نومبر غادي نقارنوا هاد لي دو نومبر، نقارنوا البسط مع البسط. إذن اولا غادي نحسب هاد لو نومبر 42 في 6 6 في جوج هي 12، غادي نكتب جوج ونحتفظ بالواحد. 6 في 4 هي 24 والواحد هو 25. إذا 42 في 6 هي 252، غادي نكتبها هنا 252، ولا نكتبوها هنا أحسن 252 على 43 في 6. دابا غادي نحسب هاد لو نومبر 5 في 43 43 في 5 5 في 3 هي 15، غادي نكتب 5 ونحتفظ بالواحد. 5 في 4 هي 20 والواحد هي 21. إذا 5 في 43 هي 215، ولتحت عندنا 6 في 43. وهنا كما تلاحظوا راني ما حسبتش المقام، خليته كونسا 43 في 6 حيت ما عندنا ما نديرو بلا فالور ديالو. المهم هو هاد لي دو نومبر عندهم نفس المقام، حيت 43 في 6 هي 6 في 43. هنا عندنا 252 وهنا عندنا 215. 252 كبار من 215، إذا هاد لو نومبر كبار من هاد لو نومبر. إذا 42/43 كبار من 5/6. هادشي تيعني أن 5/6 صغار من 42/43، حيت كما قلنا 42/43 راه كبار من 5/6. إذا 5/6 راه صغار من 42/43. إذا 1/5 صغار من 5/6 صغار من 42/43 صغار من 1، حيت كما ديجا قلنا واحد هو الكبير في هاد لي 4 نومبر، حيت هاد لي 3 نومبر كما تلاحظوا عندهم البسط صغار من المقام. وبما ان اي نومبر نيجاتيف راه صغار من اي نومبر بوزيتيف، اذا ناقص 1/7 راه صغار من 1/5. اذا كلاسمون اون اوردر كرواسونت
ديال هاد لي نومبر هو هذا. وطبعا ما نكتبوش الجواب ديالنا هكذا، ولكن نستعملوا هادو اللي عطاونا هما. اذا نبداو بناقص 1/4. ناقص 1/4 ناقص 1/4 هو 3 على ناقص 12. اذا نكتبو 3 على ناقص 12 صغار من ناقص 1/7. ناقص 1/7 هي ناقص 0.1 على 0.7. ناقص 0.1 على 0.7 صغار 1/5. هو 1/5 نخليوه كما هو صغار 5/6. غادي نخليوها 5/6 صغار 42/43. هي ناقص 42 على ناقص 43. ناقص 42 على ناقص 43 صغار من 1. ننتقلو دابا لا كيستيون 3. كومباري اونتر 5/4 و 10.1 على 11. ناقص 7 على 12 و 2 على ناقص 5. 14 على 6 و ناقص 56 على 24. نبداو ب5/4 و 10.1 على 11. 5/4 و 10.1 على 11. في هاد لو نومبر تنلاحظو ان البسط كبار من المقام. الفوق عندنا 5 والتحت عندنا 4. 5 كبار من 4. اذا هاد العدد راه كبار من 1. اذا 5/4 راه كبار من 1. وفي هاد لو نومبر تنلاحظو ان البسط صغار من المقام. 10.1 راه صغار من 11. اذا هاد العدد راه صغار من 1. يعني 1 راه كبار من 10.1 على 11. اذا هاد لو نومبر راه كبار من هاد لو نومبر، لان 5/4 راه كبار من 1 وهاد لو نومبر راه صغار من 1. اذا 5/4 راه كبار من 10.1 على 11. ننتقلو دابا لناقص 7 على 12 و 2 على ناقص 5. ناقص 7 على 12 و 2 على ناقص 5. طبعا ناقص 7 على 12 هي ناقص 7 على 12. الناقص جبتها لهنا، وهنا كذلك هاد الناقص يمكن لي نطلعها الفوق. غنديرها هنا ناقص 2 على 5. وطبعا باش نقارن هاد لي دو نومبر اولا خصني نقارن هاد لي دو نومبر 7 على 12 و 2 على 5. اذا نقارن اولا 7 على 12 و 2 على 5. كما العادة غادي نحاولو نردو لهاد لي دو نومبر نفس المقام. هنا كما تلاحظوا عندي 12 وهنا 5. اذا 12 غنضربها في 5 و5 غنضربها في 12. اذا هنا عندي 12 نضربها في 5. اذا ضربت في 5 لتحت خصني نضرب حتى الفوق 7 في 5. وهنا غادي نضرب 5 في 12 باش يولي عندي نفس المقام. 12 في 5 هو 5 في 12. 5 ضربتها في 12 اذا حتى 2 خصني نضربها في 12. ودابا غادي نحسب هاد لي دو نومبر باش نشوف شكون الكبير فيهم وشكون الصغير. 7 على 5 هي 35. نكتبها هنايا. و 2 في 12 هي 24. نكتبها هنا. 35 كبار من 24. اذا هاد لو نومبر راه كبار من هاد لو نومبر حيت عندهم نفس المقام. 12 في 5 راه هي 5 في 12. اذا هاد لو نومبر كبار من هاد لو نومبر.
إذا 7 على 12 كبار من 2 على 5. إذا ناقص 7 على 12 صغار من ناقص 2 على 5. فاش تنديرو الموان تيتقلب الترتيب. إذا ناقص 7 على 12 صغار من 2 على ناقص 5. إذا ناقص 7 على 12 صغار من 2 على ناقص 5. ننتقلو دابا ل 14 على 6 وناقص 56 على ناقص 24. 14 على 6 وناقص 56 على ناقص 24. هنا تلاحظوا أنه يمكن لنا نختزلو بجوج، لأن هاد العددين هما عددين زوجيين. إذا الفوق غادي نقسم على جوج والتحت غادي نقسم على جوج. 14 على جوج هي 7 و6 على جوج هي 3. هنا عندنا موان وهنا عندنا موان. موان فوا موان هي بلوس. إذا هاد لو نومبر تيساوي 56 على 24. هنا كذلك يمكن لنا نختزلو بجوج. 56 على جوج هي 28 و 24 على جوج هي 12. يمكن لنا أيضا نزيدو نختزلو بجوج، حيت هنا عندنا 8 وهنا عندنا جوج. 28 على جوج 12 على جوج. 28 على جوج هي 14. 12 على جوج هي 6. إذا هنا تتلاحظوا عندنا 14 على 6 وهاد لو نومبر تيساوي 14 على 6. إذا هاد لي دو نومبر راه متساويين. إذا هاد لي دو نومبر راه متساويين، حيت هاد لو نومبر تيساوي 7 على 3 وهاد لو نومبر تيساوي 14 على 6. إذا راه تتلاحظوا أنهم متساويين. إذا هاد لو نومبر تيساوي هاد لو نومبر. ننتقلو دابا لا كيستيون 4. كومبليتي لي زيغاليتي سويفونت. نبداو بهاد لي زيغاليتي. 4 على 5 تساوي 8 على واحد لو نومبر اللي خصنا نلقاوه إيكال واحد لو نومبر على 2.5. إذا هنا غوغاردي بيان، هنا عندنا 4 وهنا عندنا 8. 4 ولا 8، إذا الفوق راه ضربنا في جوج. 4 في جوج هي 8. إذا التحت كذلك خصنا نضربو في جوج. 5 في جوج هي 10. إذا هنا 10. ودابا غوغاردي بيان، من 5 ل2.5. من 5 ل2.5 قسمنا على جوج، حيت 5 على جوج هي 2.5. 5 إلا قسمتيها على جوج غتعطيك 2.5. إذا حتى الفوق خصنا نقسمو على جوج. 4 على جوج هي جوج. ننتقلو دابا لهاد لي زيغاليتي. 3 على جوج تتساوي un nombre على moins 6 égale 6 على un nombre égale un nombre على 1. بنفس الطريقة نشوفو شنو درنا باش انتقلنا من جوج لناقص 6. باش ننتقلو من جوج ل6 غنضربو في 3، ولكن هنا عندنا ناقص، إذا غنضربو في ناقص 3. جوج في ناقص 3 هي ناقص 6. إذا الفوق كذلك خصنا نضربو في ناقص 3. 3 في ناقص 3 هي ناقص 9. نشوفو دابا من 3 ل 6 طبعا ضربنا في جوج. 3 في جوج هي 6. إذا هنا كذلك غنضربو في جوج. جوج في جوج هي 4. غنشوفو دابا من جوج لواحد قسمنا على جوج، حيت جوج على جوج هي واحد. إذا حتى الفوق غادي نقسمو على جوج. 3 على جوج هي 1.5.
ننتقلوا دابا l'exercice 3. نبداو بلا question 1. Calculer et donner le résultat sous forme d'une fraction simplifiée. إذا غادي نحسبوا ونعطيو النتيجة على شكل كسر غير قابل للاختزال، على شكل A sur B، بحيث هاد A sur B تكون غير قابلة للاختزال. إذا نبداو بلو نومبر A. A égale 1 sur moins 6 moins 12 على 6 égal كما تلاحظون عندي moins 6 وهنا 6. إذا هاد لو موان نطلع الفوق باش يولي عندي نفس المقام. إذا moins 1 sur 6. هنا تلاحظوا عندي moins وهنا moins fois moins هي plus. إذا plus 12 sur 6 égal هنا كما تلاحظوا عندي نفس المقام. إذا غندير لتحت 6 ونجمع هادو اللي الفوق. ناقص 1 زائد 12 إيكال ناقص 1 زائد 12 هي 12 ناقص 1. بما أن الجمع تبادلي كوميتاتيف A زائد B هي B زائد A. عندي ناقص 1 زائد 12 هي 12 زائد ناقص 1 اللي هي 12 ناقص 1. 12 ناقص 1 هي 11. إذا 11 على 6. ولا إلا بغينا نديرو القاعدة ديال مجموع عددين مختلفي الإشارة. هنا ناقص 1 وهنا 12. نحطو الإشارة ديال الكبير. الإشارة ديال الكبير هي بلوس. إذا نحطو هنا بلوس إذا بلا ما نكتبو بلوس ونديرو 12 ناقص 1 هي 11. إذا إيكال 11 sur 6. ننتقلو دابا ل B. B إيكال ناقص 3 على 4 زائد 15 على ناقص 8 إيكال ناقص 3 على 4. هاد الناقص غنطلع الفوق زائد ناقص 15 على 8. هنا تلاحظوا عندي 4 وهنا 8 و8 راها مضاعفة ل4. إذا المقام الموحد هو 8. إذا هنا غنضرب في جوج الفوق والتحت إيكال 4 في جوج الفوق ناقص 3 في جوج زائد ناقص 15 على 8 تتساوي ناقص 3 في جوج هي ناقص 6 و4 في جوج هي 8 زائد ناقص 15 على 8 تساوي. إذا دابا ولا عندنا نفس المقام 8 8. إذا نكتبو 8 لتحت ونجمعو هادو اللي الفوق. ناقص 6 زائد ناقص 15 إيكال هنا كما تلاحظوا هاد العددين عندهم نفس الإشارة عندهم موان. إذا غنديرو هنا موان نديرو 6 زائد 15. 6 زائد 15 هي 21. ننتقلو دابا ل C. C إيكال موان 9 على موان 4 موان 5 على موان 3 إيكال هنا كما تلاحظوا عندي موان فوا موان هي بلوس. إذا بلوس 9 على 4. طبعا بلوس ما تنكتبوهاش نكتبو فقط 9 على 4 ناقص هنا عندي موان على موان هي بلوس. إذا ناقص 5 على 3 إيكال دابا غادي نحاول نوحد المقام. هنا عندي 4 وهنا عندي 3. إذا المقام الموحد هو 12. 4 في 3 هي 12
غوغاردي بيان، هنا عندي 4 غنضربها في 3 ناقص، وهاد 3 غنضربها في 4 كما كنا تنديرو في الكومباريزون، 3 في 4. دابا ولا عندي نفس المقام، 4 في 3 3 في 4. 4 هنا ضربتها في 3، إذا اللي الفوق حتى هو خصني نضربو في 3، 9 في 3. 3 ضربتها في 4، إذا اللي الفوق حتى هو خصني نضربو في 4، 5 في 4 إيكال 9 في 3 هي 27، 4 في 3 هي 12 ناقص 5 في 4 هي 20، 3 في 4 هي 12. دابا ولا عندي نفس المقام، إذا إيكال نكتب المقام لتحت 12 وندير 27 ناقص 20، 27 ناقص 20 إيكال 27 ناقص 20 هي 7، إذا إيكال 7 على 12. ننتقلو دابا لدي، دي إيكال ناقص 3 على 7 ناقص 10 على ناقص 7 زائد ناقص 4 على ناقص 7 إيكال ناقص 3 على 7. هنا عندي ناقص وهنا ناقص، ناقص في ناقص هي زائد، نكتبو زائد 10 على 7 زائد، هنا عندي ناقص وهنا عندي ناقص، ناقص في ناقص هي زائد، إذا هاد لو نومبر إيكال 4 على 7 إيكال. ودابا كما تلاحظوا ولا عندي نفس المقام، إذا غادي نكتب هاد المقام لتحت، مقام موحد هو 7، ونجمع هادو اللي الفوق، ناقص 3 زائد 10 زائد 4 إيكال ناقص 3 زائد 10 هي 10 ناقص 3 هي 7 زائد 4 على 7 و7 زائد 4 هي 11، إذا لو نومبر دي إيكال 11 على 7. ننتقلو لو نومبر أو إيكال ناقص 12 على 2 زائد 5 على 3 زائد 6 إيكال. الوغ ريغاردي بيان، عندي هنا 12 على 2، 12 على 2 هي 6 مع لو موان هي موان 6، إذا موان 6 بلوس 5 sur 3 بلوس 6. وهنا تلاحظوا عندي موان 6 وعندي 6، إذا هاد لي دو نومبر سون أوبوزي، إذا لا سوم ديالهم إيكال 0. إذا غادي نكتبو بعدا أولا 5 على 3 نجيبها هي الأولى، حيت لا سوم كوميتاتيف، عندي هنا غير لا سوم، وعاد ندير زائد ناقص 6 زائد 6 إيكال ناقص 6 زائد 6 هي 0، إذا غيبقى ليا 5 sur 3. ننتقلو دابا ل F إيكال موان 6 على 10 بلوس 20 sur 3 moins 4 sur 3 plus 18 على 15 إيكال. هنا عندنا 6 وهنا عندنا 10، يمكن لينا نختزلو ب2، 6 على 2 هي 3 و10 على 2 هي 5 زائد 20 على 3 moins avec le moins fois moins هي بلوس، بلوس 4 على 3 بلوس، وهنا يمكن لينا نختزلو ب3، حيت 1 زائد 8 هي 9 و9 من مضاعفات 3، و1 زائد 5 هي 6 و6 راه من مضاعفات 3،
إذن هاد العدد يقبل القسمة على 3 وهذا حتى هو يقبل القسمة على 3. 18 على 3 هي 6 و 15 على 3 هي 5 إيكال. دابا كما تلاحظوا هاد لي دو نومبر عندهم نفس المقام، إذا ندير هنا ناقص 3 على 5 ونجيب حداها 6 على 5 لأن لا سوم إي كوميتاتيف زائد، وهاد لي دو نومبر عندهم نفس المقام هو 3، إذا نكتب لتحت 3 ونجمع هاد لي دو نومبر 20 زائد 4 إيكال. هاد لي دو نومبر عندهم نفس المقام، إذا نكتب لتحت 5 ونجمع هادشي اللي الفوق ناقص 3 زائد 6 زائد 20 زائد 4 هي 24، يعني 3 إيكال ناقص 3 زائد 6 هي 6 ناقص 3 هي 3 على 5 زائد 24 على 3. هنا كما تلاحظوا يمكن لي نختزل ب3 حيث 2 زائد 4 هي 6 و 6 هي ديفيزيبل باغ 3، 6 من مضاعفات 3 ولتحت عندي 3، إذا نقسم على 3 الفوق والتحت 24 على 3 24 على 3 3 على 3 24 على 3 هي 8 يعني 8 في 3 هي 24 و 3 على 3 هي 1 إيكال. ودابا نحاول نوحد المقامات 3 على 5 زائد هنا عندي 1 و 5 راه من مضاعفات 1، إذا غادي نضرب لتحت في 5 1 في 5 لأن 1 في 5 هي 5 تعطيني هنا 5 والفوق كذلك نضرب في 5 1 في 5 هي 5 و 8 في 5 هي 40، إذا إيكال 3 زائد 40 هي 43 على 5. ننتقلو دابا ل question 2. Enlever les parenthèses puis calculer. نحيدو الأقواس وعاد نحسبو. نبداو ب A. A إيكال 1 على 4 زائد 2 على 7 ناقص 3 ناقص 2 على 7 زائد 1 على 4 ناقص 12 زائد 10 إيكال 1 على 4. هنا عندنا بلوس حدا هاد القوس، إذا غنحيدو أقواس عادي مغيتبدل والو، إذا زائد 2 على 7 ناقص 3. هنا عندي موان أتونسيون موان 2 على 7 موان فوا بلوس، موان فوا بلوس هي موان، غنديرو هنا موان 1 sur 4 موان فوا موان هي بلوس، إذا غنديرو بلوس 12 بلوس 10 اللي كاين ديجا هنا. ودابا عاد غادي نحسبو، إذا هنا تلاحظوا عندي 1 على 4 وهنا ناقص 1 على 4 دو نومبر أوبوزي، إذا لا سوم ديالهم إيكال 0. عندي 2 على 7 وناقص 2 على 7 دو نومبر أوبوزي، إذا لا سوم ديالهم إيكال 0. إذا بحال لي مكاينينش في هاد لا سوم، إذا غيبقى ليا موان 3 بلوس 12 بلوس 10 إيكال ناقص 3 زائد 12 هي 12 ناقص 3، regardez bien ناقص 3 زائد 12 هي 12
زائد ناقص 3 اللي هي 12 ناقص 3. 12 ناقص 3 هي 9 زائد لو 10 و 9 زائد 10 هي 19 19. ننتقلو دابا ل B. B égale 2 moins crochet 1 sur 3 moins 1 sur 3 moins 2 sur 5 moins 7 plus 2 sur 5 plus 5 moins 4 égale 2. Moins, il faut faire attention. Moins fois 1 sur 3, il y a moins 1 sur 3. Moins fois le moins, il y a plus. C'est plus, bon, le nombre. 1 sur 3. Moins 2 sur 5. Moins 7. Plus 2 sur 5. Ou le moins fois le plus, il y a moins 5. Alors attention, on a la somme de 3 termes. 1 sur 3 moins le nombre, نلاحظوا عندنا الأقواس plus le nombre اللي هو 5. إذا moins fois le nombre اللي هو 1 sur 3 moins 1 sur 3 moins fois le moins il y a plus ou moins fois le plus il y a moins. وطبعا ما ننساوش moins 4 moins 4 égale 2 moins 1 sur 3. هنا عندنا plus إذا ما كاين حتى شي مشكل ما غيتبدل والو غنديرو 1 sur 3 moins le nombre plus le nombre. 1 sur 3 moins 2 sur 5 moins 7 plus 2 sur 5 moins 5 moins 4 égale 2 moins 1 sur 3 plus 1 sur 3. Il y en a moins, il faut faire attention. Moins fois 2 sur 5, il y a moins 2 sur 5. Ou le moins fois le moins, il y a plus. Plus 7, plus 2 sur 5, moins 5, moins 4. دابا كما تلاحظوا ما بقاوش عندنا الأقواس. إذا دابا نبداو نحسبو. هنا تلاحظوا عندنا moins 1 sur 3 هنا 1 sur 3. La somme ديالهم سي 0. On a moins 2 sur 5 ou 2 sur 5, deux nombres opposés, dans la somme de l'homme égale 0. Et dans égal, قال لي غير جوج و 7 وناقص 5 وناقص 4. إذا جوج زائد 7 ناقص 5 ناقص 4. جوج زائد 7 هي 9. 9 ناقص 5 ناقص 4. 9 ناقص 5 هي 4 ناقص 4 و 4 ناقص 4 هي 0. إذا B égale 0. ننتقلو دابا لإكزيرسيس 4. Delta est une droite مستقيم. A و B sont deux points tels que المسافة AB تساوي 5 ديال السنتيم و AB n'est pas parallèle à delta. La première question, construire M et N les symétriques respectives de A et B par rapport à delta. إذا طبعا هذا الإكزرسيس يتعلق بدرس لا سيمتري أكسيال التماثل المحوري. نبداو أولا نرسمو دلتا و لي بوين A et B. ها هو المستقيم دلتا. دابا غندير لا كونستركسيون ديال لي بوين A B ولكن المسافة A B خصها تكون تساوي 5 سنتيم ولا دغوات A B ما يكونش باراليل لدلتا. يعني ما نحطوش لي بوين A B كوم سا مثلا A هنا و B هنا. كما تلاحظوا هنا هاد لا دغوات غادي يكون باراليل دلتا. حنا ما خصهمش يكونوا باراليل. اذا مثلا غادي نحط لو بوين A هنا
le point B هنا ولكن هاد المسافة attention خصها تكون 5 سنتيمتر. أنا هنا عندي كل مربع فيه سنتيم، إذا غناخد 5 ديال المربعات، 1 2 3 4 5. إذا نحط لو بوان B هنا. المسافة هذه فيها 5 ديال السنتيم. إذا هاد لا كونستركسيون اللي درنا تتحترم لي كونديسيون الشروط اللي عطاونا في ليكزيرسيس. دلتا est une droite، ها هو A و B sont deux points tels que المسافة AB خصها تساوي 5 سنتيمتر، ولا droite AB ما خصوش يكون باراليل دلتا، وطبعا دلتا و AB راهم نو سون با باراليل في هاد الحالة. كو درنا مثلا B هنا غيكون هاد لا droite باراليل لدلتا. طبعا هما قالوا لنا AB n'est pas parallèle à delta، إذا ما خصش يكون لا droite AB موازي للمستقيم دلتا. دابا غنديرو لا كونستركسيون دي بوين M et N. قالوا لنا أن M et N هما لي سيميتريك ريسبكتيف دو A et B par rapport à delta. يعني أن M هي لو سيميتريك de A par rapport à delta و N هي le symétrique de B par rapport à delta, par rapport à la droite delta. باش نرسمو le symétrique d'un point par rapport à une droite، تنشدو البركار، تنحطو الإبرة ديال البركار هنا، تنرسمو دو زارك كوم سا، من بعد تنهزو البركار تنحطو الإبرة ديالو هنا، تنرسمو ان ارك، وبلا ما نبدلو والو عاوتاني نحطو الابره ديال البركار هنا ونرسمو ان ارك كوم سا. هاد لو بوين دانترسيكسيون هي لو سيميتريك ديال هاد لو بوين بارابور لهاد لا دروات. اذا هاد لو بوين اللي حصلنا عليها هي لو بوين ام، لان ام هي لو سيميتريك دو ا بارابور ا دلتا. اذا هاد لو بوين هي ام. وكتذكير إلا كانت سي بريم هي لو سيميتريك دو سي بارابور ا اون دروات دي، فإن لا دروات سي بريم تيكون عمودي على لا دروات دي، يعني هنا عندنا زاوية قائمة، وهاد المسافة تتساوي هاد المسافة. إذا في الحالة ديالنا هاد لا دروات ام ا elle est perpendiculaire على لا دروات دلتا، إذا هنا عندنا زاوية قائمة، وهاد المسافة تتساوي هاد المسافة. نشوفو دابا لو سيميتريك دو بوين بي. قالوا لنا أن ان هو لو سيميتريك دو بي بارابور ا دلتا. بنفس الطريقة غادي نشأو لو بوين ان، غنديرو لا كونستركسيون دو بوين ان. غنشدو الإبرة ديال البركار غادي نحطوها هنا، وغادي نتخاصيو جوج ديال الأقواس اللي غيعطيونا دو بوين دانترسيكسيون مع دلتا، مثلا هنا وهنا. ابخي غادي نشدو الإبرة ديال البركار نرسمو ان ارك كوم سا، عاوتاني نشدو الإبرة ديال البركار ونحطوها هنا بلا ما نغيرو والو في البركار، ونديرو ان ارك كوم سا قوس هنا. إذا هاد لو بوين اللي تنحصلو عليها هي لو سيميتريك دو بوين بي بارابور لا دروات دلتا. إذا هنا كذلك لا دروات ام بي est perpendiculaire على لا دروات دلتا، إذا هنا عندنا زاوية قائمة، وهاد المسافة تتساوي هاد المسافة. ننتقلو دابا للسؤال الثاني. montrer que هاد لي دو droites la droite AM et la droite BN sont parallèles. طبعا كما تلاحظوا راهم parallèles، ولكن طبعا خصنا نبرهنوا عليها. هنا غادي نستعملوا واحد النتيجة كنتو ديجا قريتوها في السابعة. إلا عندكم une droite telle que هاد la droite est perpendiculaire على واحد دو droite، perpendiculaire على هاد لي دو droite، هاد لا droite و هاد لا droite، alors إلا كانت عندنا هاد لا situation
alors يمكن لينا نستنتجو أن هاد لي دو دغوات سون باراليل. هنا كما تلاحظوا أن دلتا عمودي على هاد المستقيم كما ديجا قلنا، حيث لو بوان N هي لو سيميتريك دو بوان B بارابور لدلتا، و دلتا عمودي كذلك على هاد لا دغوات. إذن دلتا راه عمودي على هاد لي دو دغوات، إذن غنستنتجو أن هاد لي دو دغوات سون باراليل. إذن أول حاجة خصنا نبينو أن دلتا عمودي على هاد لي دو دغوات، يعني خصنا نبينو أن دلتا عمودي على هاد لا دغوات، و دلتا عاوتاني عمودي على هاد لا دغوات. دلتا عمودي على هاد لا دغوات لأن كما ديجا قلت لكم لو بوان N هي لو سيميتريك دو بوان B بارابور دلتا، إذا دلتا راه عمودي على هاد لا دغوات. ونفس الشيء هنايا، دلتا عمودي على هاد لا دغوات لأن لو بوان M هي لو سيميتريك دو بوان A بارابور دلتا. طبعا هادشي راه شفناه في الدرس. إذا أول حاجة غادي ننطلقو منها في الجواب ديالنا هي أن N هي لو سيميتريك دو بوان B بارابور دلتا، أن M هي لو سيميتريك دو بوان A بارابور دلتا. إذا غادي نكتبو بما أن comme N هي le symétrique et le symétrique de point B par rapport à delta où le point M il y a le symétrique de A par rapport à delta. Donc, غادي نستنتجو أن delta est perpendiculaire على la droite BN من هذه الأولى، ومن الثانية غادي نستنتجو أن delta est perpendiculaire على la droite AM. إذا احنا لقينا واحد لا دغوات اللي عمودي على هاد المستقيمين. إذا هاد المستقيمين بالضرورة راهم متوازيين. إلا لقيتي واحد لا دغوات عمودي على واحد المستقيمين، ألوغ يمكن لك تستنتج أن هاد المستقيمين فهما متوازيين. إذا غادي نكتبو ألوغ المستقيم AM يوازي المستقيم BN. هاد لي دو دغوات سون باراليل. ننتقلو دابا troisième question. Soit I le point d'intersection de AB et delta. La droite AB هو هذا. تقاطع ديال المستقيم AB مع المستقيم دلتا هي هاد لو بوان. إذا لو بوان I هي هادي. Montrer que M, I et N sont alignés. يعني خصنا نبينو أن هاد لي بوان sont alignés، يعني أن هاد لي بوان نقط مستقيمية توجد على نفس المستقيم. إلا رسمنا هاد لا دغوات regardez bien فتلاحظوا أن هاد لي بوان sont alignés توجد على نفس المستقيم. وطبعا خصنا نبرهنو على أن هاد لي 3 بوان sont alignés. قالوا لينا montrer que هاد لي 3 بوان sont alignés، إذا اوتوماتيكمون غادي نفكرو في لا بروبريتي اللي شفناها في الدرس اللي تتقول أن لا symétrie centrale conserve l'alignement des points. التماثل المحوري يحافظ على استقامية النقط. يعني إلا عندك 3 بوان كي سون alignés تسميوهم A B C، إلا درتي لي سيميتريك ديال هاد لي بوان بارابور لأون دغوات، لو سيميتريك دو A بارابور à D هي هادي نسميوها A'، لو سيميتريك دو B
par rapport ل D هي هادي نسميوها B prime. Le symétrique de C par rapport ل D هي هادي نسميوها C prime. Alors, هاد les trois points حتى هما alignés. Alors, on a regardé bien. المطلوب نبينو أن M و I و N sont alignés. وحنا عندنا أن N هي le symétrique de B par rapport ل delta. وعندنا أن M هي le symétrique de A par rapport ل delta. و I تلاحظوا أنها هي le symétrique de I par rapport ل delta. حيث I راه appartient ل delta. إلا كانت واحد لو بوان appartient l'axe de symétrie, le symétrique ديالها par rapport لهاد لا droite هي نفس لو بوان. يعني هاد لو بوان مثلا نسميوها J. J appartient ل D. Le symétrique de G par rapport ل D هي G نفسها. إذا لو بوان I هي le symétrique de I par rapport ل delta. وحنا عندنا هاد لي 3 points I و A و B sont alignés. إذا غادي نستنتجو أن هاد لي 3 points sont alignés N و M و I. إذا je répète, le symétrique de B par rapport ل delta هي N, le symétrique de A par rapport ل delta هي M, و le symétrique de I par rapport ل delta هي I نفسها لأن I appartient ل delta, appartient à l'axe de symétrie. بما أن le point I و A و B sont alignés, وبما أن la symétrie axiale conserve l'alignement des points, إذن حتى هاد les points sont alignés. إذن غادي نكتبو هادشي اللي قلنا في الجواب ديالنا. نكتبو بما أن le point N هي le symétrique de B par rapport à delta. Le point M est le symétrique de A par rapport à delta. Ou le point I est le symétrique de I par rapport à delta. علاش I est le symétrique de I par rapport à delta. نكتبو entre parenthèses car le point I appartient à la droite delta. Où les points A ou B ou I sont alignés. A, B et I sont alignés. نقط مستقيمية. Alors, حتى N ou M ou I sont alignés. Donc, le point M ou I ou N sont alignés. Car la symétrie axiale conserve l'alignement des points. La question 4 montre que la distance MN تساوي 5 سنتيمتر. هنا قالوا لنا بين أن هذه المسافة تساوي 5 سنتيمتر. إذا أوتوماتيكمون غادي نفكرو في إن بروبريتي اللي شفنا في الدرس هي أن la symétrie axiale conserve la distance. يعني لا عندك une droite D, deux points A et B. إلا كان le symétrique de A par rapport à D ou A', le symétrique de B par rapport à D est B'. Alors, la distance AB تساوي la distance A'B'. La distance تساوي la distance. Alors, regardez bien, le symétrique de B par rapport à delta ou N, le symétrique de A par rapport à delta ou M. Et dans la distance AB, c'est la distance MN. Ou la distance AB, c'est 5 cm. Et dans la distance MN, c'est 5 cm. وهذا الشيء اللي غادي نكتبوه في
الجواب ديالنا غادي نكتبو كوم n هي لو سيميتريك دو b بارابور لدلتا، m هي لو سيميتريك دو a بارابور لدلتا، والمسافة AB تتساوي 5 ديال السنتيمتر، المسافة AB تتساوي 5 ديال السنتيمتر، إذا حتى المسافة MN تتساوي 5 ديال السنتيمتر. إذا غادي نكتبو دونك MN égale 5 cm. On dirait entre parenthèses, car la symétrie axiale conserve la distance. Conserve la distance تحافظ على المسافة. مسافة AB تساوي المسافة MN. ننتقل دابا la question 5. Quel est le symétrique de l'angle MAN par rapport à delta؟ باش نلقاو لو سيميتريك ديال هاد لونغل ام ا ان بارابور ا دلتا، يكفي نلقاو لو سيميتريك دو ام بارابور ا دلتا و لو سيميتريك دو ا بارابور ا دلتا و لو سيميتريك دو ان بارابور ا دلتا. هنا عندنا لو سيميتريك دو ا بارابور لدلتا هو ام، اذا لو سيميتريك دو ام بارابور لدلتا هو ا. اذا لو سيميتريك دو ام بارابور ا دلتا هو ا، نكتبو ا هنايا. نشوفو دابا لو سيميتريك دو ا بارابور لدلتا. لو سيميتريك دو ا بارابور لدلتا هو لو بوين ام، اذا نكتبو هنا ام. ونشوفو دابا لو سيميتريك دو ان بارابور لدلتا. لو سيميتريك دو ان بارابور لدلتا هو بي، اذا غادي نديرو هنا بي. اذا لو سيميتريك ديال هاد لونغل بارابور لدلتا هي هاد لونغل ا ام بي. وهذا الشيء اللي غادي نكتبوه في لا ريبونس. غادي نكتبو كوم ا هي لو سيميتريك دو ام بارابور لدلتا، ام هي لو سيميتريك دو ا بارابور لدلتا، و بي هي لو سيميتريك دو ان بارابور لدلتا. اذا لو سيميتريك، اذا غادي نكتبو دونك لو سيميتريك de MAN par rapport à delta et هي l'angle AMP. تحياتي للجميع ونلتقي في الفيديو القادم.